نقول لك انا نتفاعلوا احنا باش نقول لك علاش قلت لك منذر الكبير نجح. منذر الكبير انا حسب رايي فسخ الملاعبيه تاع الترجي فلوس الكل. je suis pas d'accord. اعطيني حتى كيفاش فريد؟ بشوية بشوية سي يوسف، خلينا نعطيك رايي. زكريا. فسختوا ما استعملتهمش. شوية سي يوسف، خلينا نفسر. شوف les nombres des occasions. اعطيني، لا لا، مش nombre d'occasions، اعطيني الاربعة ملاعبيه، روجي وتقا وزكريا، la preuve déjà في مجوز خرجهم. اعطيني في الماتش هذايا شكون كان ال niveau تاعهم؟ كانوا كلهم out. مش كلهم ما نجحوش، لا لا، في الدور تاعهم ما نجحوش. سامحني سامح يا سيدي. ما نجحوش. يا سيدي، انت l'entraîneur d'équipe africaine جيت وقفتهم، توقفهم الواد مش توقف وتقعد مربع يديك. لا، bien sûr. توقفهم ولعب. لا. ما هو لا لعبت، ما خليش شكون يلعب. ما هو زاد فما qualité des joueurs. هما نجحوا على مستوى انهم يوقف الترجي في وسط الميدان. كلمة نجاح، كلمة نجاح ما تطبقش، قلت لك في ال plan نجح دفاعيا. في ال plan théorie، في ال plan théorie موجود. نجح دفاعيا. في ال plan pratique لا. هنا المشكل بتاع les joueurs اللي موجودين. فريد معناها تفاعل. فهمت؟ لا سي، قال لك ترجي خلقت des occasions في الماتش هذا. يا ولدي. انا علاش ما خلقتش؟ خاطر لقات مشكل. معناها هنا تقول، هنا تقول فريد يحب يقول بالنسبة لك انت l'entraîneur d'équipe africaine لعب باش ما يخسرش. لا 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 لا، مشى لنقاط القوة نتاع الترجي. معناه pratique ما صارش اللي يحب عليه. مشى لنقاط القوة نتاع الترجي باش يوقف الترجي في نقاط القوة نتاعو، نجح في المستوى هذا، لكن هجوميا ما كانش. واضح واضح واضح. التفكير صحيح، الفعل لا. ليه فما ملاعبيه ما عاونتوش باش واضح، القراءة الفنية واضحة، يعطيكم الصحة. خالد شقال؟ نحكيو على المزياني. من شكون؟ من l'entraîneur ولا شقال؟ من l'entraîneur؟ قلت له لا. وخروج اصرار في زاد. معناها théoriquement il a bien vu باش يبلوكي l'adversaire باش ينجم يستغل، لكن il a bloqué وما استغلش. قراءة فنية محترمة جدا لدربي.